بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله هنبدأ بقى في بداية موضوع اليو اي كومبوننت أو جزئية بقى الفيو والكنترول. احنا كده خلاص اتكلمنا بشكل كويس قوي على موضوع الابلكيشن موديول والفيو والانتيتي اللي هي اللاير اللي تحت شوية اللي هي بيبقى عليها البيزنس سيرفيس. هنبتدي دلوقتي نتكلم شوية على الفيو كنترول، وهنرجع في بعض الأوقات طبعا للبيزنس سيرفيس مرة تانية. تعالى كده نتكلم عن introduction أو understanding UI technology. في الشابتر ده بيقول لي زي الهيستوري البسيطة، احنا كنا فين ووصلنا لإيه ووصلنا ازاي لل EDF. ففي البداية بيتكلم معايا بيقول لي موضوع الورلد وايد ويب في البداية كان قايم على فكرة ال HTML، كانت صفحات أو كانت بيجز كده عبارة عن static page، حاجات ثابتة، تكستات ثابتة. كان بيحصل من كلاينت بيبقى حاجة اسمها HTTP request يروح للسيرفر أو الويب سيرفر بتاعي، بيكون هو اوريدي عنده صفحات بيلود الصفحة دي ويعمل حاجة اسمها ريسبونس على هيئة HTTP ريسبونس، وطبعا المفروض هو HTML دوكيومنت. ما كانش فيه بقى في حتة دايناميك، ما كانش فيه عنصر سكيورتي موجود، ما كانش فيه تعاون مع داتابيز، ما كانش فيه أي حاجة خالص. هو كان كل الفكرة كلها إن كان الموضوع سيرفر موجود عليه شوية صفحات بتلوج الصفحة بناء على ريكوست باليو ار ال اللي أنت مختاره، مختار فايل معين أو صفحة معينة، هي الصفحة دي بتظهر وبيحصل ريسبونس ويظهر قدام الكلاينت بالشكل اللي موجود قدامنا ده. طيب طبعا الموضوع مع بداية بقى ظهور الجافا، وإن الجافا كانت الأول كانت شغالة على الديسكتوب وبعد كده ابتدت تشتغل على الويب، ظهرت موضوع الدايناميك وإن يبقى في عندي تفاعل مع داتابيز وخلافه. فبيقول لي طبعا في البداية إيه هي الجافا. بيقول لي الجافا دي هي عبارة عن بلاتفورم أند أوبجكت أورينتد بروجرامينج organized by Sun Microsystems. المقدمة اللي احنا اتكلمنا عليها إن هي كانت بتستخدم الأول في العناصر الإلكترونية contain and class and library، بتستخدم JVM أو Java Virtual Machine. هي من ضمن الفيتشرز بتاعها والبنفيت بتاعها إن هي Object Oriented Distributed Dynamic Multi-Threading Robust and Secure. دي البنفيت اللي احنا متعودين عليها واللي اتكلمنا عنها قبل. طيب مع ظهور الجافا وان احنا ابتدينا نستخدم الجافا في الويب، الموضوع بقى مختلف شويه. بقى كلاينت بقى بيعمل عمليه ريكوست، بيروح على حاجه اسمها ويب سيرفر. الويب سيرفر ده معمول بالجافا، سواء بقى جي اس بي، جي اس اف، جي اس بي سيرفر، جي اس اف، اي دي اف تكنولوجيا، ايا كانت التكنولوجيا اللي موجوده عليها. بيلاقي هنا على الويب سيرفر بيروح على حاجه اسمها ابلكيشن سيرفر، هو اللي موجود عليه البيزنس لوجيك، سواء بقى اي جي بي، جي بي اي، ايا كان برضه التكنولوجيا اللي موجوده. وبعد كده منه البيزنس لوجيك بيتعامل مع الداتابيس. يعني لو نقدر نقول كده فور اكزامبل، يعني انت هنا ده الفيو واليو اي بتاعك موجوده، بتوصل بالبيزنس سيرفيس بتاعتك اللي هي موجود فيها اللي بيحصل مابنج للداتابيز او الاوبجكت ريليشن مابنج او الاو ار ام. هنا موجود فيه عندك البيزنس لوجيك اللي هو بيتعامل مع الداتابيس بشكل عام. فطبعا كان في تكنولوجي قبل بقى موضوع الاي دي اف اس كومبوننت، كان في الاي جي بي، كان في الجي دي بي سي، الجافا داتابيس كونكتيفيتي، كانت اي تكنولوجي مستخدم. المراحل او التطوير اللي احنا مرينا بيه، ان كان في الاول خالص ظهور الويب في الجافا كان حاجه اسمها السيرفر. فالسيرفر دي عباره عن ايه؟ بيقول لي عباره عن في بقى حته دايناميك بيجز وهكذا. كان بيحصل حاجه اسمها اتش تي بي ريكوست، بيروح للسيرفر. الويب سيرفر ده بيشوف البيزنس اللي هو اللي انت محتاجه ايه، يبتدي يتعامل مع حاجه اسمها كونتينر، يروح على صفحه ال HTML بناء على الريكوست اللي جاي لك، وبناء على الفاليديشن بقى اللي موجوده والكود اللي موجود، يحصل بعد كده حاجه اسمها ريندر او يحصل حاجه اسمها ريسبونس على هيئه HTTP. طيب السيرفر دي كانت عباره عن ايه؟ بيقول لي عباره عن جافا كلاس بتجنريت HTML تاج، يعني بيكون بكتب الكود بتاعي وفي نفس وبيقرا او الحاجه اللي نتيجه خارج الكود ده بيطلع ريندر على هيئه HTML. يبقى هي عباره عن جافا كلاس انكلود جواها HTML تاج. طيب عندي التطوير اللي بعد كده اللي من السيرفر ظهرت حاجه اسمها الجي اس بي. دي عباره عن تاج لايبراري او مجموعه تاجات جاهزه. هي عباره في الاول وفي الاخر الجي اس بي عباره عن HTML
page او HTML tag بيتكتب جواها جافا كلاس. طب السيرفر كان عباره عن ايه؟ لا، السيرفر كان عباره عن جافا كلاس بيتكتب جواها HTML. فده هنا طبعا ايه؟ عنصر التطبيق. وبيقول لي في الاول وفي الاخر برضه الجي اس بي لما بيحصل لها عمليه كومبايل بيحصل لها كومبايل، بتتحول از سيرفر ده في الفيرست ريكوست، وبعد كده تبتدي تشتغل. طيب ظهر بعد كده عندنا حاجه اسمها الجافا بين. الجافا بين ده شكلها كده عامل زي الفوله. الجافا بين دي بتبقى عباره عن ايه؟ بتبقى عباره عن كلاس فيها البروبرتيز وفيها الميثود بتاع اي ايفنت موجود عندي، فيها البيزنس لوجيك ممكن يكون موجود في جافا بين. وهنتعرف طبعا ان شاء الله تفصيليا على موضوع الجافا بين وايه هي الباكينج بين والمانج بين تفصيلي وفوق. التكنولوجي اللي بعد كده طبعا اللي ظهرت الجي اس اف. ظهر عندي بقى الكومبوننت بيز، ظهر عندي موضوع النافيجيشن وتحديثات النافيجيشن، ظهر عندي حاجات كتيرة جدا، الاجكس، تكنولوجيز كتيرة جدا وفروقات كبيرة جدا طبعا ظهرت في الجي اس اف عن موضوع السيرفيت او الجي اس بي. يعني طبعا في الاول ما كانش في حاجه اسمها كومبوننت، ما كانش في حاجه اسمها دراج اند دروب. لكن في الجي اس اف طبعا لا، ظهر موضوع الدروب، دراج اند دروب، واوريدي ابتدت ظهور حاجه اسمها فريم ورك يعني. تمام. انا بيتكلم معايا بقى ان انت ظهر عندك في الجي اس اف الكومبوننت بيز وهكذا. بيقول لي الجي اس اف كان ممكن يترن على موبايل وممكن يترن على بي سي، وكل طبعا كل بلاتفورم من دول بتبتدي يتعرض لها شكل او حاجه. عندي حاجه اسمها ريندر كيت. الريندر كيت دي كانت بتشوف انا الريكوست جاي لي من ايه. يعني تعالى نشوف كده في سلايد تانية اوضح من دي، نوضح الاستراكشر. الجي اس اف فكرتها او بدايه بقى موضوع الويب باستخدام فريم ورك الجي اس اف وهكذا. فبيقول لي ان انت ده كان براوزر كان بيتشاف عندي انت الريكوست جاي لي منين. يا ترى هو جاي لي من اتش تي ام ال ولا من فون او تابلت او اي حاجه او اي بلاتفورم تانية هي اللي بتعمل الريكوست. فبيبقى عندي في حاجه اسمها ريندر كيت. في ريندر كيت اتش تي ام ال ريندر كيت بيخرج اليو اي، بتبقى بحيث ان هي تبقى مناسب ان هي تترن على ديسكتوب ابلكيشن، ديسكتوب ديفايس، بي سي او خلافه. وفي عندي حاجه اسمها دبليو ام ال. لو لقيت ان الريكوست جاي لها من بروتوكول في دبليو ام ال، فيبتدي يعمل ريندر كده بحيث ان هو يترن على الموبايل. وده فعلا الشكل اللي موجود قدامي. بيقول لي هنا الفرونت كنترولر بيشوف الريكوست جاي لي على هيئه ايه، اتش تي ام ال بيعمل ريندر كيت او دبليو ام ال، فبيبتدي يخرج لي ريندر بشكل بلاتفورم تتشاف على الوايرلس مارك اب لانجوج. ده الشكل اللي موجود قدامنا. بيقول لي والله بيحصل الريكوست، بيبتدي يتعرض حاجه اسمها يو اي 3 كومبوننت. يو اي 3 كومبوننت دي بتبتدي تتعرض على البراوزر. بعد كده دي طبعا اللايف سايكل هنبتدي نشوفها بقى في السلايد العامه بتاعتنا. هنا بيتكلم معايا عن النافيجيشن. بيقول لي في النافيجيشن في ال HTML او في التكنولوجي البريفيوس الجي اس اف كانت كلها ان انت لما بتحب تروح من صفحه لصفحه كنت بتبتدي تكتب لي اسم البيج او المسار اللي انت هتروح عليه بالكامل، وتعمل بوتوم ده الاكشن بتاعه ان هو يروح لبيج او لمسار معين. عندنا هنا في النافيجيشن الجي اس اف لا، انت بتحدد في عندك اوتكم معين. يعني بتقول له من البيج دي بوتوم هينفذ اكشن معين. في عندي حاجه اسمها فيسز كونفج اكس ام ال، هي دي المسؤوله عن النافيجيشن. بتقول لي لما يجي لك اوتكم مثلا اسمه كذا روح على البيج دي. فطبعا الموضوع بقى دايناميك جدا في التعامل، زي ما احنا ان شاء الله هنشوف امثله كتير على الموضوع ده.
وفي الاي دي اف طبعا، وبيقول لي الشاشات بالكامل لما بتيجي تتعامل معاها بتتعامل مع حاجه اسمها اي ال او سبيشال لانجوج. لو عايز تجيب ليبل مثلا بتاع تكست فيلد، عايز تجيب فاليو، بتتعامل دايما بحاجه اسمها اكسبريشن لانجوج، وهي دي اوريدي الاكسبريشن لانجوج اللي انت بتتعامل معاه حتى مع المانج بين، يعني مانج بين او مع البينا اللي موجوده عندك لحد ما ان شاء الله نشوف ايه هي شكل البينا دي. بتتعامل مع حاجه اسمها اكسبريشن لانجوج. ده شكل الكومبوننت. طبعا تدرج الكومبوننت الموجوده عندك، تدرج على الشات، وهنتعرف يعني ايه هو الكور جي اس اف كور او الاتش تي ام ال كور ان شاء الله مع بدايه الشابتر الجاي. طيب بيتكلم معايا بيقول لي في عندك حاجه اسمها مانج بيم وفي عندك حاجه اسمها تاكينج بيم. ايه الفرق بينهم؟ السؤال ده يا جماعه بيتسال في انترفيوهات بطريقه غريبه يعني، تمام، وناس كتيره جدا بتتلخبط فيه. انا في الحقيقه كنت من ضمن الناس اللي بتتلخبط فعلا في ايه الفروق ما بين المانج بين والباكينج بين. المانج بين، تمام، دي عباره عن جافا كلاس، تمام، موجود فيها الكومن ميثود اللي بتتعامل مع اكتر مع بيج. كلمه سهله جدا، فيها بعض الميثود اللي ممكن تمانج اكتر من بيج، يعني الريليشن شيب ما بينهم ما بين اكتر من بيج ريليشن شيب 1 تو ماني. مانج بين واحده او بينا واحده او جافا كلاس واحد بيقدر يتعامل مع اكتر من بيج. ده الفروق. ما فيهوش ستر وجيتر لاي كومبوننت موجود، هو في ميثود، الميثود دي هي اللي بتتعامل مع البيجز دي. طيب الباكينج بين، الباكينج بين دي لا، بيبقى موجود فيها عليها ستر وجيتر لكل اتريبيوت خاص ببيج معينه. يعني انا مثلا هنا عامل بيج حاطط عليها مجموعه كومبوننت، بوتوم تكست فيلد خلافه، تمام، كل تكست فيلد، كل بوتوم، كل ايتم انت بتحطه على الشاشه، تمام، بيبقى معمول له حاجه اسمها ستر وجيتر، تمام، بيبقى موجوده في المانج بين في الباكينج بين دي. يبقى الباكينج بين دي بيبقى الريليشن شيب ما بينها وما بين البيج 1 تو 1. طب بيبقى فيها ايه يا ترى؟ بيبقى فيها الميثود؟ لا، مش بيبقى فيها الميثود. ممكن طبعا يبقى فيها الميثود، ما فيش مشاكل خالص، بس هي الفكره كلها بيبقى مين اللي بيكون موجود في الباكينج بين؟ مجموعه الستر والجيتر لكل الكومبوننت اللي موجوده عندي، وهي طبعا بتمانج بيج واحده اللي هي الباكينج بين. لكن المانج بين لا، دي موجود فيها ميثود. يعني ده الفرق، عشان لو حد قال لك طب يعني ينفع يبقى المانج بين تبقى موجود فيها كمان الستر وجيتر لكومبوننت؟ لا، المانج بين الكونسيبت بتاعها ان هي بتبقى حاجه مانج لاكتر من بيج، بيكون فيها كومن ميثود بتمانج اكتر من بيج. طب ايه الفروق ما بينهم برضك ان شاء الله لما ندرس حاجه اسمها السكوب، بس خليك فاكرها معلش. الفرق كمان اللي يوضح لك هي طبعا الفروق ما بينهم فانكشناليتي، دي بتمانج اكتر من بيج، دي بتمانج بيج واحده. ايه الفروق الثانيه؟ حته السكوب. السكوب مثلا هنا في المانج بين ممكن يكون سكوب على مستوى سيشن، ممكن يكون على مستوى تاسك فلو. لكن في الغالب الباكينج بين بيبقى السكوب بتاعها بيبقى على مستوى الريكوست او على مستوى الفيو. يعني ايه الكلام ده بقى تحديدا حته السكوب دي؟ معلش استنى عليا شويه لحد ما ان شاء الله اشرحها. طيب الجي اس اف لايف سايكل، طبعا الاي دي اف هو عباره عن امتداد للجي اس اف، تمام. فبيقول لي هنا ايه هو الجي اس اف لايف سايكل. بيقول لي بيحصل ريكوست، الريكوست ده لو لاول مره بيحصل حاجه اسمها ريستور فيو، بتبتدي تتعرض التري كومبوننت بتاعتي، الكومبوننت نفسها اللي موجوده على الشاشه تقريبا هيئه تري، ويحصل حاجه اسمها ريندر ريسبونس ويظهر قدام الشخص. طب لو هو اوريدي خلاص حصل ريندر واتشاف قدامه الشاشه نفسها، ودخل داتا معينه بيابلاي يعني فاليو، دخل داتا وبتص على بوتوم جو او اي حاجه، فبيحصل حاجه اسمها ابلاي ريكوست فيو. وبيقول لي هنا بيحصل فاليديشن على الداتا اللي هو مدخلها، يعني هو مثلا التكست فيلد ده ديت وانت دخلت فورمات غلط وهكذا. فانت لو عامل اي حاجه غلط في الابلاي ريكوست فيو، حطيت في التكست فيلد مثلا اللي ظهر قدامك الداتا بشكل مش سليم، فبيحصل حاجه اسمها اكسبشن ويحصل ريندر وتظهر قدامك ان انت مدخل الداتا بشكل غلط. طب لو انت عملت ابلاي للريكوست فيو بتاعك بشكل سليم، بيحصل بعد كده البروسيس فاليديشن. داتا مثلا انت سي ان الماكسيمم فاليو هنا بين كذا وكذا، فانت عديت الرينج وهكذا، فبيحصل حاجه اسمها بروسيس فاليديشن. فبعد ما بيحصل الفاليديشن مرت بسلام، طب ما مرتش بسلام، حصل فاليديشن اكسبشن، بيحصل عندك الاكسبشن ويحصل ريندر ريسبونس ويطلع قدامك ان انت عملت حاجه. طب لو الدنيا سليمه وعمل بروسيس فاليديشن
بيعمل ابلاي للموديل وينفوك الابلكيشن ويعمل عمليه ريندر ريسبونس ويظهر قدامك الداتا بالشكل السريع. الاي دي اف لايف سايكل هي يعني هي تقريبا نفس الجي اس اف لايف سايكل ريكوست ايفنت، بس هنا طبعا في حاجات بتزيد شويه في بيفور وافتر. ان شاء الله الحاجات دي كلها ان شاء الله هنبتدي نتعامل عليها. في هنا مثلا بيربيرد موديل هنا بيقول لي في بيفور وافتر، بيفور انيشيت كونتكست وافتر انيشيت كونتكست. هنا في دي كايفنتات يعني موجوده قدامي اقدر اتعامل معاها. هنا بس نشوف مجرد ريستور فيو بتمر عندي هنا باكتر من مرحله، جي اس اف ريستور فيو وانيشيت كونتكست وبريبيرد موديل. ابلاي ريكوست فيو جي اس اف ابلاي ريكوست فيو بيقول لي هنا في ايفنت ممكن بيفور وافتر، يعني قبل ما يحصل ابلاي ريكوست فيو وبعد ما يحصل ابلاي ريكوست فيو. فزي ما احنا شايفين خريطه الاي دي اف اوسع شويه بس ماشيه على نفس اللاين الجي اس اف لايف سايكل. ده الكلام ده طبعا ان شاء الله يبتدي يوضح معانا مع الوقت. ده الشابتر البسيط. اهم حاجه عندي تعرفها التسلسل اللي احنا مشينا بيه، كان سيرفلت جي اس بي جي اس اف، وصلنا للاي دي اف، بدايه ظهور بقى موضوع الفريم ورك والكومبوننت بيز والحاجات دي كلها كانت هو الجي اس اف. مهم جدا بالنسبه لي انت تعرف الفرق ما بين حاجه اسمها باكينج بين وان اتش بين. احنا قلناها كده ممكن تكون مصطلحات بعيده عنك شويه، يعني ايه السكوب ويعني ايه الكلام ده كله هنوضحه ان شاء الله. بس يهمني الكلام اللي احنا قلناه ده يكون يعني واضح بالنسبه لك او على الاقل في الميموري عندك، يعني نعتبر ان انت كده ايه او عرفت ان في فرق بين حاجه اسمها باكينج بين وان اتش بين. الباكينج بين دي بيج واحده وفيها ستر وبيتر، ازاي لسه هنشوف. المانج بين دي بيكون فيها ميثود بتمانج اكتر من بيج. والفروق الثانيه حاجه اسمها السكوب. ايه السكوب دي ومكانها فين ان شاء الله برضه هنشوف ونعرف ايه هي اماكن السكوبس. بكده الشابتر ده يكون انتهى، وشابتر مقدمه بسيط وهنتعرض ليه ان شاء الله اكتر من مره طول ما احنا شغالين. السلام عليكم.